بحلول الرابع عشر من كول الأول يحتفل العشاق بعيد سان فالنتين أو عيد بضاد، وتختلف أساليب التعبير فيه من شوكولاتة وورد وقرنفل أحمر وأصفر، فمنهم من يقول جوتيم، ومنهم من يصيح إيش لبيديش، وآخر يهمس تكييرو. وتبقى العبارة الأكثر رواجا في هذه المناسبة هي عبارة I leave you، أو كما يحلو لأشقائنا في الخليج أن يصيحوا بحبك. كما تتفاوت سمة الهدية كل على حسب، ها الذي يقدم سيارة كات كات، وها الذي يكتفي بإرسال مساج هابي سان فالنتين. أما من كان على قد الحال فإنه يكتفي ببيب معناه إنك على بالي. ومهما كان حجم الهدية فإن المهم هو لوجيست. وقد صدق من قال أم الكوتشي بدأ يرشه.